Bon, salam alaikum, في هذه لا فيديو جينا نشوفوا لي فونكسيون دو باز تاع سي بلس بلس كيما سي اوت و سي ان ولا بوكل فور ولي كونديسيون كيما اف. بون باش نفهمو لي فونكسيون دو باز نحلو ديريكتومون دي زيكزارسيس في كود بلوكس. On نبدا l'exercice 1 هو تاع سي اوت و سي ان. قالك écrire un programme qui demande à l'utilisateur de taper la largeur et la longueur d'un rectangle et qui affiche le périmètre et la surface. Bon, de préférence de screenshot عليها باش نحلهم en même temps في code blocks. قالك l'utilisateur يمد la longueur ou la longueur et la largeur تاع المستطيل والبروغرام يحسب لك البيريمتر لا سيرفاس ويمدهم لك. بون نبداو في البروغرام تاعنا. include EOS trim using name space std virgule int main hello قوس قوس return 0 و virgule. بون هذه لا سانتاكس دايما تعاود كاع لي بروغرام دايما تعاود تاع سي بلس بلس. هذه include EOS stream هذه بيبيوتيك تاع لي زونطري و لي سورتي وهذو دايما يتعاودو. بون هنا يجي البروغرام تاعنا الداخل. نبداو في البروغرام تاعنا. قالك بون الحاجه الاولى اللي نديروها هي نديرو لي فاريابل تاعنا اون دو بريفيرونس نديرو لي فاريابل ريال باش يجيونا حسابات اكزاكت سوا. بون ريال كي نرمزو بالريال نرمزو لها فلوت ولا اذا تحبوا ديرو اونتي تقدروا ديرو اونتي ترمزو لها انت هاكا. بون نبداو فلوت نديرو لا لارجور. عندنا حنا 4 فاريابل لا لارجور لا لونغور بيريمتر لا سيرفاس. نبداو لا لارجور نرمزو لها ال نرمزو لها ما حبيت لونغور نديرو ال جي سيرفاس نديروها اس والبي نديروها بي بيريمتر نديروها بي بون فيرغول. بون هنايا نبداو نديرو سي اوت. هادي سي اوت elle permet d'afficher هادي d'afficher un message c'est out. On نديرو donner la largeur un del فيرغول. هادي ان ديال شغل تخلف السطر تحبس السطر هنايا يحبس السطر هنايا. بون هادي السي اوت هي شغل بيرمي دافيشي هذا الميساج دوني لا لارجور في البروغرام ومن بعد زعما يجيك دوني لا لارجور هكا تكتب لك شغل دافيشي لك. هذه هي السي اوت جا اسمها سي اوت هي شغل تخرج. بون هنا دوكا نديرو سي ان. هذه سي ان العكس تاعها. سي ان نديرو هنايا ال هنايا لا لارجور باسكو رمزنا لها ال سي ان. هذه العكس تاع بون شغل مكتوبه هنا سي ان اون انجلي شغل ان تدخل كما سي اون اونطري. دونك هنا لوتيليزاتور يدير نيميرو وهذاك النيميرو يونجيستري في لا ميموار. هذا النيميرو يونجيستري لا لارجور يونجيسترا في لا فاريابل ال هذه هي. ما نديرو سي اوت كيما في السي في السي هما سي اوت هي برنت اف والسي ان هي سكان اف اللي يعرف السي. هنا دوني لا لونغور ان دي ال
سي ان الجي باسكو رمزنا لا لونغور بالجي في لي فاريابل. بون هنا نديرو نحسبو لا سيرفاس بيراميد. بون نديرو نبداو بالسيرفاس، نبداو بحبيت السيرفاس. بون هي المساحة تعرف الطول في العرض تاع المستطيل. ما نديرو ال ا فوا ال جي بوان فيرغول. دايما نديرو بوان فيرغول مع الاخر. بعد دوكا نديرو بي البيريمتر هو المحيط. دو بريفيرونس نستعملو اقواس. نديرو ال ا بلس ال جي فوا دو بوان فيرغول. المحيط هو طول زائد العرض في اثنان. بون سي بون هنا يحسب لك البروغرام، يحسب لك دوكا نافيشيو ريزولتا سي اوت. la surface مزنا احنا اس في لي فاريابل. عاود نديرو اس هنايا ان دي ال سي اوت نديرو بي متر. باش بون هذا اونتر دو ليغيوم هادو زوج شلاطي هو الكومونتير هذا تما شغل الميساج اللي يجيك هنا. بون باش دو بريفيرون باش تجيكم شابه ديرو هنايا يساوي زعما مام هنا نديرو يساوي باش بعد في لافيشاج تجيكم شابه تجي مفهومه. نديرو بي دي ال مام هنا نديرو زوج نقاطي ولا يساوي كما حبيتو. زي ما نورمالمون خلاص هذه هي. هنا يحسب لنا السيرفاس بيريمتر. هنا يقول لك دوني لا لارجور، هنا لا لونغور، يدخل في لي فاريابل يونجيستري هذه في لي فاريابل. هنا يحسبهم هادو لي فونكسيون يحسبهم. هنا الريزولتا هذا هو الريزولتا. هنا يخرج لي الريزولتا كيما هنا سي اوت هذه باش طافيشي لك هذا الميساج. ومن بعد هادو زوج اصغر. بعد هنا اس باش يجيب لك الفاريابل هذا يحطوه لك هنايا. بعد هذه وما نديرو اند كيف هنايا. دوك نشوفو الريزولت هاوليك. والله لارجور نديرو 4 لونغور 5 هاوليك. سيرفاس 20 بيريمتر 18. بون هذا هو ليكزارسيس 1. هنا باش تفهم غير سي اوت و سي ان كيما هدايا. شوف دوني لا لارجور هاليك سي اوت دوني لا لارجور هاليك افيشيها دوني لا لارجور. بعد يجيك 2 بوان هنا شغل يخليك يستنى باش يدخل في لا ميموار. سي ان ما تدير كات ودير اونطري تسمى يدخل كات في لا ميموار تاعو. بعد هنا سي اوت دوني لا لونغور هاليك دوني لا لونغور سي ان ال جي. دوك حنا ليوتيليزاتور دار 5. انا هو ليوتيليزاتور درت 5 ودرت اونطري كيما دخلت في لا ميموار 5. ومن بعد هنا يحسب لك اس هذيك لا سيرفاس 20 بيريمتر 18. يدير هذه العمليه ويافيشيها هنايا هذيك لا سيرفاس اس بيريمتر بي. سي بون هذه هي. هذا ليكزارسيس الاول. دوك نروح ليكزارسيس الدوزيام. بون دوك نبداو في ليكزارسيس الدوزيام هو سبيسيالمون تاع لي كونديسيون. If قالك écrire un programme qui demande à l'utilisateur de taper un entier et qui affiche win si l'entier est entre 50 et 70 sinon il affiche game over. تما l'utilisateur يمد une valeur هذيك لا valeur إذا كانت ما بين 50 و 70 يافيشي وين وإذا كانت تحت ال 50 ولا فوق 70 يافيشي game over.
بون دوك نبداو في البروغرام تاعنا. بون قلت لكم هذه سانتاكس نقارديوها باسكو كاع يتعاودو. بون قالك اونطري اون فالور، كاين فاريابل وحده هنايا انت، قالك اون فالور اونتيير تسمى نديرو اونتي في نديروها انت، و اذا كانت غير نديروها فلوت. بون مقبل درنا فلوت كنديرو اونتي. بون نديرو سي اوت donner une valeur virgule c'est une a. انا نديرو باسكو درنا الفاريابل تاعنا سميناها a، وانا نديرو كونديسيون تاعنا if حلو قوس نغلقو قوس قوس نحلو زوج اقواس لداخل، وفي وسط نديرو اند، ونبداو الاولى ا كبيرة 50. بعد هنايا ا صغيرة 70. بون لي كونديسيون منديرهمش بوان فيرغول هنايا، الاخرين كاع نديرهم بوان فيرغول كيما لي فونكسيون هادو ميم لوطون زيرو بوان فيرغول. نديرو هنا سي اوت هي تما يافيشي لنا وين ou else تما sinon تما l'autre cas c'est out game over. C'est bon, même else ما نديروهاش بوان فيرغول. هاوليك نورمالمون سي بون خلاص الاكزرسيس دوزيام. هذا هو الاكزرسيس دوزيام. دوني اون فالور نديرو صغير على 50. هادي جيم اوفر. ونعاودو كنديرو في وسطها، نديرو 55 نديروها في الوسط وين نعاودو نديروها فوق 70 نديرو 80. هادي جيم اوفر تما مشى لنا مليح. هاديك دوني اون فالور سي اوت دوني اون فالور سي ان حنا درنا 8 تما دخلها في لا ميموار دارها في الأ. اف هادي اف دوكا جاتنا تما فوق 80 فوق 70 درت جيم اوفر. كنروح نديرو اكزرسيس 3. Écrire un programme qui affiche tous les entiers de 8 jusqu'à 23 en utilisant la boucle for. تما البروغرام يافيشي لنا de 8 jusqu'à 23. تما 8 9 10 11 12 حتى ل 23 ونستعملو لا بوكل فور. ونبداو حاجه نبدا بلي زونتي. نبدا بالفاريابل. هاك الفاريابل اونتي تما نديرو انت، وكان كنغير نديرو فلوت. انت نسميوه الفاريابل تاعنا اي، كنديرو فور سانتاكس تاع فور. سانتاكس تاع فور فيها 3 حفايس للداخل، عندها لينيسياليزاسيون دي كونتور، عندها الكونديسيون داري، وعندها لانكريمونطاسيون ولا ديكريمونطاسيون. بون نبداو الانيسياليزاسيون دي كونتور اي تيغال بون قالك يبدا من 8 تما 8 كنديرو بوين فيرغول، وكنديرو كونديسيون داري تما وين يحبس، نديرو اي أصغر يساوي 3. وهنا لانكريمونطاسيون باسكو يزيد 8 9 10 11 حتى 23. نديرو اي بلس بلس تما يزيد. كان درنا ناقص تما ينقص
سي اوت. دوك هنا نديرو لافيشاج تاعنا اي بوان فيرغول. نعاودلك 8 9 10 11 12 حتى 23. نقدرو زعما نديرو كونديسيون داغي تاعنا نديروها في 18 عمس 18 تما. ديزويت هايك حبس حتى 18. نقدرو تاني نقلبو الحالة نديرو ديكريمونطاسيون يبدا من 18 حبس حتى يهبط حتى 8. نقلبو الحالة لازم نقلبو كلش. انا نديرو اكبر. هايليك 18 17 16 حتى 8. بون لا بوكل فور ما فيهاش هنا بوان فيرغول كيما لي كونديسيون هادي اي 8 تاني ما فيهاش بوان فيرغول. لي كونديسيون اف و الس الاخرين كاع فيهم بوان فيرغول. Bon, exercice 4. Écrire un programme qui demande à l'utilisateur de taper des entiers et qui affiche leur somme. C'est l'utilisateur يمد des entiers و البروغرام يجمعهم كاع ويمد لا somme تاعهم. نبدا بلي فاريابل. قالك فاريابل اونتي تما لا سوم تجينا اونتي كلشي يجينا اونتي. بون فاريابل الاولى هي تاع دي زونتي شغل ماشي شاك فوا لوتيليزاتور ماشي شاك فوا في البروغرام نكتبو سي اوت سي ان دي فوا تما نديرو فور هنايا تاني. بون نديرو لا فاريابل اي تاع الفور هي اي اللي درتها ومن بعد نديرو لا سوم نرمزو لها اس ونديرو هذاك نديرو ا هي لا فالور اللي مدها لوتيليزاتور بون فيرغول. بون اس نديرها تيغال زيرو انيسياليزيو الاس سينون البروغرام كود بلوكس يمدها لنا او هازار كاباب تكون 10 او هازار تما لا سوم مع الاخر لا سوم متجيناش صحيحه تما دو بريفيرونس انيسياليزيو نديرها تيغال زيرو. دونك نديرو لا بوكل فور تاعنا. بون نبداو initialisation de compteur i est égal 1 قالك 10 فوا تما من 1 حتى 10 بوان فيرغول بعد i أصغر أو يساوي 10 بوان فيرغول و انكريمونطاسيون هنايا i بلس بلس. بون نحلو اكولاد نغلقو اكولاد. lancer out donner une valeur. بون هنا موالفين حنا نديرو هكا باسكو موالفين نديرو هكا هادي الاند ال تخلف ستار مالا حنا منحبوش نخلفو ستار باش يجي جا ديريكتومون مخلفوش ستار ندير بوان فيرغول هكا باش متخلفش ستار. دوك كي كومبيلي تشوفو البروغرام كيفاش يجي. بون سميو ديال اللي هي لا فالور اللي مدها لوتيليزاتور بوان فيرغول. دوك هنا نديرو لوبيراسيون تاعنا اس تيغال اس بلس بوان فيرغول. بون هنايا اس هذه لا سوم
وهذا اللي يمدها لوتيليزاتور. بون هنايا شاك فوا زعما يمد لوتيليزاتور يمد اون فالور، وهذيك لا فالور تروح للأ لا فاريابل أ وتجمعها لأس. بون كيما زعما لا بروميير فوا اس تكون زيرو، سما اس زعما نقولو بلي ا لوتيليزاتور يمدها ان، اس هي زيرو والأ ان، ثم ان اس يتيغال ان. هنا دوكا اس تولي يتيغال ان. بعد لا دوزيام بوكل لوتيليزاتور يمد ا يتيغال دو، و اس تاعنا راهي ديجا مونجستريا راهي اس يتيغال ان، تولي هنايا دو، هنا تولي ان، ان بلوس دو، بعد لا سوم تجيك تخوا. تما شاك فوا تقول يصرا اكرازمون. هاكا تمشي لا بوكل. كنا نافيشيو لا سوم تاعنا. le temps zéro. Donner une valeur نديرو نبداو كاع 1 دونك تجمع على الاخر 10 هاذيك لا سوم اي 10 هذه هي. اشاك فوا يصرا اكرازمون، اشاك فوا يصرا اكرازمون. ولا كان نديرو نبدلو لي 2 3 1 5 21 5 3 1 هاذيك 88. احسبوها كالكولاتيس تجيكم 88. وهنا كملنا ليكزارسيس 4. سي بون هنا تخلص فيديو تاعنا تاع اليوم. لا بروشين فيديو نديرو ان اوتر اكزارسيس. السلام عليكم.